السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوف معكم واحد ليكزيرسيس في المادة ديال لا كونطابيلتي جينيرال في الدرس ديال لي زامورتيسمون. غنشوفوا واحد ليكزيرسيس شامل، يعني واحد ليكزيرسيس تيتحط في لي زيكزامان. On vous fournit l'extrait de la balance avant-inventaire au 31/12/2013 de l'entreprise أحلام. يعني عطينا هاد لا بالانس افون انفونتير، وهادو هما المعطيات لو سولد ديبيتور و لو سولد كريديتور. اول حاجه يعني عندنا هنا افون انفونتير. ملي كتشوفوا هاد افون انفونتير يعني كما تتعرفوا لي زامورتيسمون سون دي طرافو دو فان ديكزيرسيس او بيان دو لانفونتير، يعني ديال الاخر ديال العام. اذا الى عندنا هنا افون انفونتير، هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا في هاد لا بالونس راهم ديال لو 31/12/2012، يعني ديال العام اللي قبل، ماشي ديال هاد العام باش تعرفوها. اذا vous disposez des informations suivantes. Les constructions sont amorties sur 20 ans selon le mode linéaire. Ils sont acquises à la création de l'entreprise. Les installations techniques, matériels et outillages comprenant une machine M1 acquise à la création au prix de 120, amortie sur 5 ans selon le mode linéaire. Une machine M2 acquise il y a 7 mois au prix de 100 000 dirhams, amortie sur 5 ans selon le mode dégressif. Aussi, le matériel de transport comprend 3 véhicules. وعطينا هنا les informations عليهم. شوفوا la suite. Le véhicule V1 a été cédé le 1/7/2013 contre chèque bancaire pour 15 000 dirhams. Aucune écriture concernant la cession n'y était passée. L'entreprise pratique l'amortissement constant pour l'ensemble de matériel de transport et applique le même taux d'amortissement pour les différents véhicules. نشوفوا les questions. Pour la première question, il y a calculer la date de création de l'entreprise. إذا باش نحسبوا هاد la date de création de l'entreprise غادي تقراو التمرين مزيان، وإلا قريتو يعني غادي تلقاو بأن les constructions sont amorties sur 20 ans selon le mode linéaire. Ils sont acquises à la création de l'entreprise. حنا تنقلبوا على la date de création de l'entreprise، وهاد les constructions تشراو لينا في la date de création de l'entreprise. إذا إلا عقلتو على واحد العلاقة ديال لو كوميل d'amortissement، قلنا بأن لو كوميل d'amortissement تيساوي la valeur d'origine fois le taux fois n، يعني هاد n هي علاش كنقلب. إذا عندي هنا لي سولد ديبيتور راهم لي فالور دوريجين، قلنا ديال 2012، يعني ما غاديش تخدموا ب 2013 لأنه ان اكستري دو لا بالونس افون انفونتير. وهنايا عندنا لو كوميل d'amortissement. بالنسبة لي كونستركسيون عندنا 570,000 هي لا فالور دوريجين ديالهم، وبالنسبة لامورتيسمون دي كونستركسيون هي 121,125. إذا نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا انطلاقا من هاد جوج المعطيات لا دات دو كرياسيون دو لونتربريز. إذا عندي بالنسبة قلت لكم بأن لو كوميل d'amortissement تيساوي لو في او فوا لو طو فوا ان. إذا تنقلبوا على ان هي لو كوميل d'amortissement divisé par la valeur d'origine fois le temps. Le temps هاد لي كونستركسيون يعني راه عندنا اصلا ديجا وعطينا لنا في ليكزيرسيس هو 20 طون، يعني 20 عام، يعني 100 مقسومة على 20 هي 5%، هي لو طون d'amortissement pour les constructions. إذا قلت لكم الكوميل d'amortissement هي 121,125، خديناها من ليكستري دو لا بالونس افون انفونتير، و الفي او هي 570,000.
يعني هي 121125 ديفيزي بار هادي غادي تعطيني 4.25 أون. يعني لا دات دو كرياسيون هي قبل 4 سنين فاصلة 25 أون هي 51 موا، يعني هادي إلا ضربتها في 12 تعطيني 51 موا. إذا نشوفو إذا لا دات دو كرياسيون هي أكتوبر 2008. يعني نشوف غنوريكم كيفاش غنلقاو هادي. إذا قلنا عندنا لو 31 12 2012 ياك حتى لو 31 12 2008. إذا نحس عندنا 4 سنين فاصلة 25 اللي هي 4 سنين و3 شهور. إذا عندنا العام الأول، الثاني، الثالث، الرابع، يعني غادي تولي عندي 31 في 12 2008. إذا وقلنا 4 سنين و3 شهور غادي نقص 12 و11 و10، يعني غادي تولي عندي أكتوبر 2008. يعني هكا باش اللي ما عرفش مزيان كيفاش يلقاها، يعني من الأحسن يدير هذا المخطط وغادي تكون سهلة إن شاء الله. إذا قلنا من 2031 في 12 2012 حتى 31 في 12 2008 4 سنين، وبقات لي هذيك 3 شهور خصني نحيدها. يعني غادي نولي غيمشي ليا 12 و11 وغتبقى ليا حتى 10، يعني 3 شهور يعني 10، يعني اللي هي أكتوبر 2008. إذن هي لا date de création de l'entreprise. Pour la deuxième question, نشوفو la deuxième question قال لي calculer le taux d'amortissement de matériel de transport et déterminer les valeurs d'acquisition manquant du véhicule. إذا إلا لاحظتو هنا غنمشيو لو ماتيريال دو ترونسبور. ها هو لو ماتيريال دو ترونسبور، عطيني لي فييكول يعني في 1 في 2 في 3. إذا إلا شفتو هنايا لي فالور هادو هما علاش غنقلب. قال لي اديتيرميني يعني ما كاينينش عندي هنا. إلا لاحظتو هادي يعني إلي أكيز 1/7/2011، وعندنا هنا لا فالور ديال لي ماتيريال دو ترونسبور. ها هي لا فالور هي 460,000، هي لو في او ديالهم التوتال ديال دوك لي فييكول بثلاثة. هادي راه كتعني يعني لو ماتيريال دو ترونسبور كاملين، يعني 460,000 هي القيمة ديال لو في او ديالهم. وبالنسبة لامورتيسمون ديالهم راه عطيني هنايا هي 118,750. إذا نشوفو كيفاش غادي نلقاو هاد لي مونطون اللي اديتيرمين. on aura le cumul d'amortissement تساوي le VO fois le taux fois N على 12، يعني نفس العلاقة اللي لقينا قبيلة. وعندنا هنايا 40,000 تتساوي، يعني أن 40,000 تتساوي الكوميل دامورتيسمون تساوي 160,000 ياك فوا لو طو فوا 12 على 12. يعني شنقلب على هنا أولا غادي نقلب على لوطو. إذا هو إلا بغيت نخرج لوطو هو 40,000 على 160,000 12 على 12 هي واحد، يعني غادي تمشي ليا هادي، يعني لوطو تيساوي 25%. إذا منين جاتني هاد 40,000 ومنين جاتني ديك 160,000، إلا رجعنا للطابلو هنايا، إلا رجعتو للطابلو غادي تلقاو بأن هاد لي في 2 أكيز ياك في 1/1/2012. يعني وعندي لا بالونس افونتير اللي هي 31/12/2012. يعني هاد الفي 2 غادي دوز عندي 2012 كامله، يعني تما ملي جاتنا ديك 12 على 12 يعني هي اللي غادي نستعمل باش نلقى لوطو دامورتيسمون. يعني خصكم تردوا البال مع المعطيات ديال ليكزيرسيس. اذا عندنا لامورتيسمون كوميلي ديالها هي 40,000 والفالور ديالها الفي او هي 160,000. إلا استعملت ديك العلاقة باش خرج ليا لوطو تيساوي 25%. يعني نتمنى تكون واضحة، يعني راه باينة. يعني هي 40,000 على 160,000 غادي تعطيني لوطو ديال لي ماتيريال دو ترونسبور هو 25%. باش نلقى لي فالور داكيزيسيون ديالهم هي لا بارتي الثانية من هاد لا كيستيون. باش نلقى لا فالور داكيزيسيون الكوميل دامورتيسمون عندنا هو في 1 فوا لوطو فوا ان على 12، يعني أن في 1 تتساوي الكوميل دامورتيسمون فوا تي فوا ان على 12 هي 45,000 اللي هي الكوميل دامورتيسمون ديال في 1 يعني عندي في الطابلو، و 25% هي لوطو دامورتيسمون بور لي ماتيريال دو ترونسبور في 18 على 12. منين جاتني 18 على 12 أنا غنوريكم باش تفهموها مزيان.
18 على 12. الا شفتوا هنا هاد في 1 قال لك اكيز 1/7/2011، يعني شحال غادي تدوز عندي هنايا؟ غادي تدوز عندي 6 شهور باش نوصل لو 31/12/2011. غادي تدوز عندي 2012 كامله، يعني 12 شهر زائد 6 شهور ديال 2000 اللي بقات ليا في 2011 هي 18 شهر، و 45,000 هي لامورتيسمون كوميلي. اذا باش نلقى، اذا لقيت هادي عندي لقيت دابا في 1 وعندنا في 2 حتى هي اصلا معطيه، ولقينا دابا في 1 شفتوا كيفاش حسبناها. قلت لكم غاديو 18 على 12 جاتنا من 6 شهور 2011 زائد 12 شهر في 2012 كامله حتى لو 31/12/2012. اذا في 3 راه هي يعني غادي تكون هاد الفي او ديال لي ماتيريال دو ترونسبور اللي قلت لكم ديال لي ماتيريال دو ترونسبور كاملين 460,000 ناقص هادي غادي تعطيني في 3 هي اللي هي باش غنلقاو هاد في 3. يعني كاينين دو ميثود باش تلقاو في 3 لي فيكول 3، يعني غادي نديرو في 3 تتساوي في يعني اللي هي المجموع ديالهم ناقص في 1 بلس في 2 هي 460,000 ناقص 120,000 بلس 160,000 هي في 3 غادي تعطيني 180,000. ولا غادي ندير ميثود واحده اخرى اللي هي داك الكوميل دامورتيسمون ديالها اللي عاطيني في الطابلو ديال في 1 و في 3 على 9 على 12 شحال دوزات عندي في ابخي لو 31/12/2012. غنلقاو بان دوزات 9 على 12 هو 25% تعطيني حتى هي 180,000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.